السلام عليكم خوتي الأحرار حيثما كنتم وأينما وجدتم، سواء داخل البلاد أو خارجها. خوتي، حبيت نجوز un message، الله غالب، et c'est la vérité، شئتم أم أبيتم. Les Kabyles، bravo عليكم، والجزائر تفتخر بكم. قسما بالله انتوما vraiment نتوما صح les Algériens. Les Kabyles، c'est les vrais Algériens اللي ما عندهمش ال marche arrière، واللي شغل ما كاش، ما عندهمش الانبطاح. ما كاش الانبطاح في منطقة القبائل، نحبوا ولا نكرهوا، ما كاش الانبطاح، والو والو. ما exister عندهم ال vote، ما ت exister عندهم العصابة، نحبوا ولا نكرهوا. باقي الولايات، صح النوم ديالكم، رقدوا، زيدوا رقدوا. الله غالب، الشعب قابل للعبودية وقابل للنكاح من كل الأنواع. الله غالب، c'est la vérité، تحبوا ولا تكرهوا. surtout العاصمة، على بالي راهو علينا ضغط رهيب. باب الواد قتلوها هكذا، على بالنا واش كاين. باب الواد خلاص غموها غموها، تسمى ما كاش كيفاش. قعدت بيلكور، حنا سيينا، رانا نسيو من داك، انا نخرجوا لهم زنايق، نديروا من داك des actions، mais وحدنا ما نقدروش. رانا كيما يقولوا رانا نقطة في العاصمة، on est un point في العاصمة. هذه راني نحكي على بيلكور. كانت ولاد القبة كانت راهم يخرجوا في الليل، راهم يسيو يديروا هادي في هادي، يعطيكم الصحة. Mais شغل باقي الولايات كاين كانت الجعافره، رانا نشوفوها، ما تكسلش راسك، الشعب الجزائري كاع راهو يشوف الجعافره في برج بوعريريج راهم يسيو. Mais les seuls، و je dis bien les seuls، شواكر الجزائر والنظام هما القبائل. البارح publi يت un post، حطيته بالليك y en a marre من العاصمة هذه. العاصمة هذه، سمحوا لي، avec tous mes respects العاصميين، انتم قابلين للانبطاح، قسما بالله غير قابلين للنكاح. انتوما تحبوا العبودية، ما تقولوا لي لا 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 bébé، تحبوا العبودية، الله غالب، جايين هكذايا. وانا راني في العاصمة، راني معاكم، الله غالب، الشعب هذا راني عايش معاكم وراني نشوف فيكم، وقولوا واش تحبوا وديروا واش تحبوا. العاصمة على بالي كاين ضغط، mais بصح ما عندكمش la volonté وما عندكمش القلب، قابلين للعبودية directe، تحبوا غير المصالح الشخصية ديالكم، point final. قابلين للعبودية، قابلين للانبطاح. هذه راني نحكي على العاصمة. Alors là الولايات الاخرين، دينا ربي الصحراء، يا ربك، استغفر الله يا ربي، في الصحراء نتوما نضلوا نهضروا يا الصحراء راكم محقورين. ان شاء الله ربي يزيد لكم دل على دل هكذا. À part ياسين قاديري، ياسر قاديري وهذاك اللي معاه، كاين ثلاثة وقيله في الصحراء احرار، نحسبوهم باليدين بصبعتين، كاين ثلاثة ولا خمسه، هذا ما كان، الباقي عبيد. انتما عبيد. السيد عايش في الطوب، راك راقد تحت البترول يا قسامك، راقد تحت البترول، يشوفوك غير من العام للعام، يجيب لك الصندوق للكوري هذاك اللي راك عايش فيه، ورايح وتفوطي كي الحمار، رايحين تفوطي وكي الحمير. انتوما تاع الصحراء تاع الشكوبي صاري فيكم. شوفوا، انا نخرج لكم للعيب باش تكونوا على بالكم، ال live هذا راح نخرج لكم للعيب. الصحراء نتوما منبطحين. ما نزيدش نضرب على قسامكم كاع. ان شاء الله يتقبوكم وان شاء الله يزنيوكم bien comme il faut هكذا باش تكونوا سوا سوا à l'aise. ان شاء الله يزنيوكم. قسما بالله الولايات اللي ما نفضتش الغبار على روحها، ان شاء الله يزنيوكم بيكم بلعكم كاع كيما راكم هكذا، parce que نتوما ما تحشموش، تحبوا العبوديه، تحبوا السقله. Vu que تحبوا السقله، ان شاء الله ربي يزيد لكم سقله على سقله هكذا. ان شاء الله يزنيوكم زينة direct كاع les ولاية كاع، à part، je dis à part بعض الاحرار وكاع منطقة القبائل. هاو حقكم نتوما les Kabyles، vrais les hommes و vrai شواكر و vrai. هاد النظام كي يدخل لمنطقه القبائل يبول يبول تحته. منطقة القبائل من ذاك العام تبول النظام، يبولوا تحتهم. نستعرف بكم انتوما الشواكر les Kabyles. شو je suis pas kabyle، انا ماشي قبايليه، mais نستعرف بكم نتوما. دوكا ما تقولوليش راك تقسم. دوك نقسم، ما فهموها كيما تحبوا، افهموها كيما تحبوا، خاطرش بلاغ سيلو الزوبه. من الاخر، ما تقولوا لي لا احنا شاويه، انتوما شكوبي، ما كاين والو، داخلين علينا. احنا درنا الثورة وشواوه وحنايا وا وا وحنايا وحنا راسنا مغلوق وكذا. نتوما قوادين، نتوما ما كاين والو كاع كيما راكم. جميع الولايات عبيد عبيد عبيد، يا راه قسمكم عبيد قابلين للعبوديه. كيما يصفقوا لكم تشطحوا، كيما يصفقوا لكم تشطحوا، ما ياكلكمش قلبكم والو والو، même pas 5% ولا 10%، والو ما ياكلكمش قلبكم يا الزح، والو. الانبطاح التام، الانبطاح التام. Vive les Kabyles، vive les Kabyles و vive les Kabyles. يا خوتي ربي واحد، غير هما كل دايما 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 يضحيو، ودايما هما اللي يسيبيو، ودايما خارجين، ودايما هما يصرى فيهم الباطل، ودايما النظام يطيح à genoux قدامهم وما يخلطش فيهم. Alors نحبو ولا نكرهو، vive les Kabyles، نقولها ونعاودها، vive les Kabyles. انتوما الباقي الولايات خردة، باقي الولايات خردة الى المزبلة. لو كان مازال هتلر كان يخدم بكم الصابون ويقاردي les Kabyles. انا على بالي لو كان دخل هتلر، لو كان دخل هتلر، لو كان دخل الجزائر كان يقاردي les Kabyles، parce que على بالهم تاع مبادئ، على بالو تاع مبادئ ورجال. وكان باقي الجزائر كاع يخدم بها الصابون، parce que الانبطاح، parce que على بالو هو يعرف العبيد، كان يعرف العبيد كيما les généraux هادوما اللي راهم حاكمين، هاد القواطه اللي راهم حاكمين البلاد. شافوا بالليك الولايات كاع عبيد، الشعب الجزائري قابل للنكاح وللزنا ودير به كيما تحب، c'est des poupées، بوبيات هكذايا كيما دير له، عبيد عبيد. يا رب ما كاينش واش نزيد لكم فوق باش ما نقولش كلام واحد اخر، كلام فاحش. باقي الجزائر عبيد، مطحن مرخص. Les seuls اللي يخافوا منهم les généraux، c'est les Kabyles. يا رب العالي، علاه ما يكوناش قلبنا كيما هما؟ علاه علاه علاه؟ C'est pas normal. Ça veut dire c'est les vrais. انا نفهم حاجه من هذا الشيء complet. نفهم حاجة من هذا الشيء complet، c'est que les Kabyles، c'est les vrais Algériens. هادو هما الجزائريين تاع الصح، تاع البلاد، تاع هما les Berbères، هما تاع الصح. اما الباقي importاوهم من سوريا، importاوهم على بال من الهند، importاوهم من افغانستان، importés. الباقي importés، الباقي c'est pas des vrais Algériens، مستحيل، parce que le vrai Algérien حار على بلادو، ما يقبلش الذل والعبوديه، مستحيل مستحيل مستحيل، impossible. C'est les seuls، هذيك المنطقه c'est les seuls اللي عندهم vraiment c'est des Algériens، الاصول تاعهم صح، تولي au 1000، ما على باليش، 1000 قبل الهجره كانوا هنا وكانوا toujours pour l'Algérie et c'est des vrais Algériens. الاخرين c'est des importations، importيين كاع كيما رانا كاع، ماشي Algériens. Mais malgré كاين، على بالي كاين خاوتنا ياكلهم قلبهم، قلت لك كاين خاوتنا ياكلهم قلبهم على الجزائر، كاين، mais يد وحده ما تصفق. نظن نقول لكم يد وحده ما تصفق. كي يكونوا 10 في بيلكور، 10 في باب الواد، 10 في الحراش، 30 في عين بنيان، 5 في الصحراء، واحد 50 قانيت في برج بوعريريج، ما يكفوش هادو. وانتوما رانا 45 مليون، وين راكم؟ وين راكم؟ وانتوما دوك نزيد ندور لكم الموضوع واحد اخر. وانتوما les familles تاع les militaires، راني دوك نولي لقسامكم، انتوما عائلات الجيش، وين راكم؟ راح يبعثوا قسامهم، راحين يموتوا، راحين دوك بهذا الشكوبي تاع الدستور راحين يبعثوهم يموتوا. وين راكم انتوما؟ فما ياكلكمش قلب؟ Normal يروح خوك، وليدك وال cousin ديالك، normal يروح يموت، ما ياكلكش قلبك عليه؟ Normal جاتكم normal؟ Seuls اللي عندهم الوعي السياسي c'est les Kabyles. يا دين ربي، علاش غير هما؟ علاش غير هما؟ وين هادي؟ Mais c'est pas normal، قسما بالله غير c'est pas normal. انا en tout cas نكمل في النضال تاعي ونكمل. انا اقسم بالله على حاجة برك، حاجة برك اللي راني مقلق منها، والزحف. خلينا من الزحف، شبعونا الزحف، الزحف تاع le 29، حبطنا لقينا روحنا في 30 ولا في ما كان لا زحف لا شكوبي. المهم اخونا محمد بارك الله فيك، ما كان لا زحف لا والو، شبعونا بقلاوه. المهم انا قسما بالله ما نحبش على حاجه، على حاجه، على حاجه، ما نحبش على خاوتنا اللي راهم في الحبس، خاوتنا اللي خرجوا معانا ودخلوا للحبس على جل مطحن كيما اللي رانا عايشين معاهم مرخس. Ça vaut pas le coup خاوتي، ça vaut pas le coup، ça vaut pas le coup. حبسوا قسام النضال، ما يزيدوش خرجوا على جل دين باباهم. خلوهم، راهم انا نشوف فيهم، راني في العاصمة خاوتي، قسما بالله راهم يدوروا قدامنا الحالة وشباب، شغل ما كاين والو، شغل ما كاين والو، عاجبهم الحال، normal normal normal، عاجبهم الحال، عاجبهم الحال، راهم يدوروا، ما شغل ما كاين والو، شغل رانا عايشين في la Suisse، شغل رانا عايشين في la Suisse قسما بالله. Alors خاوتي ما تعمروا راسكم، ما تزيدوا، ما تضحيوش على جال قسامهم. Sérieusement sérieusement، النضال تاعنا ولا نكملوه على جال خاوتنا اللي راهم في الحبس، ابراهيم العلامي، محمد تجديت، ياسر قديري، طيفور تاع مستغانم، الزهير كدام، l'essentiel خاوتنا راهم بزاف كاع المعتقلين، ال parlementaire هذاك اللي démissionna. L'essentiel النضال تاعنا. انا personnellement راح نكملوا على جال خاوتنا اللي راهم معتقلين. رشيد نكاز c'est le vrai. شوف هادي يا اخي، يقول لك الحراك هذا غربل بزاف ناس. Le seul opposant politique، المعارض الوحيد الحقيقي لهذا النظام، اللي كي تسمع به يبولهم في سروالهم، هو رشيد نكاز. رشيد نكاز هو المعارض الحقيقي والوحيد في الجزائر. نقولها ونعاودها، رشيد نكاز المعارض الحقيقي والوحيد في الجزائر، شئتم ام ابيتم. خوتي، ربي يطلق سراح جميع المعتقلين، ربي يطلق سراح ان شاء الله خوك خو ملك رياحي وجميع جميع المعتقلين. وما راناش حابسين على حاجه، على جال معتقلين اللي راهم في الحبس يخرجوا، يطلقوا سراحكم، يطلقوا سراحهم برك، يخرجوا المعتقلين اللي راهم في الحباس، نجبد frein à main وان شاء الله يزنيوكم ويزنيو لكم العائلات تاعكم ويبولوا عليكم اشد. دوك ما على باليش واش نقول، bon باش ما نقولش كلام فاحش. قعد النضال تاعنا قعد على جال المعتقلين برك، الباقي ان شاء الله يبولوا عليكم ويبعثوكم يقعروكم ولا يحبوا ان شاء الله. السلام عليكم خاوتي، ربي يطلق سراح جميع المعتقلين باذن الله، باذن الرحمن لن نتوقف حتى يتلقوا سراحكم ان شاء الله. خاوتي، السلام عليكم.